ماشي قضيه، ما شوف، قضية الاختيارات ما عندها حتى علاقة بانتماء ولا كنحبك ولا ما كنبغيكش ولا انا عنصري. هذا اختيار، ما فيهاش عنصرية ولا ما كتبغيش. لا. فهمت؟ ما فيهاش العنصريه، وانما انا كنفضل واحد كنفهمني ونفهمه، يعني في نفس التقاليد ونفس المهم راه دخلوا عندك 1500 واحد، اكيد انه غيكون دخلوا عندك ناس مهتمين وناس ما مهتمينش وناس كيتفلاو وناس معقولين. انت شوفي filtrer. انا يشوفوا. non، أنا شوفي عندي filtrer، ديري الفلتر. كتعرفي ملي كتغربلي الطحين، كتغربليه، ولفه تغربلي الطحين. هو اللي باسي، ولكن انا اول حاجة هادشي اللي قلت اللي لك. معقول. لا، دخل message. انا اول حاجة ما بغيتش نطلع live، بغيت، انا صيفط لك شحال في message، بغيت نتزوج بلا ما نطلع live، فهمت؟ كنت زعما غير مني المهم ولا كنت شوفي غندخل لك. شوفي دابا الميساجات وشوفي الانسان اللي بالك معقول، والله يسهل عليك. الله يحفظك اخي معاذ، بارك الله فيك. مرحبا، وان شاء الله ربي يعاونك، الله يا سبحانه وتعالى، الله يحفظك، بارك امين. الله أختي، فيك. شكرا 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 شكرا. اشرف خويا مليونير، الله يحفظك اخويا. اش بدلتي السميه؟ تبعوك حتى ولا؟ واخويا شتي ما بقيتيش دير المليونير. واسي اشرف، اجا بنيتي طلعي. السلام عليكم. اي اي. الله ينعل الشيطان الحرامي. قال لك الفقيه كيدير الفساد، والفساد هو اصلا كاين، الفساد هو راه كاين اصلا بلا الفقيه. قال لك انت كتجيب لنا الفساد. دابا هاد المصيبة اللي طلعت دابا، انا اللي درتها، انا اللي ربيتها، انا اللي قلت لها طلعي غوتي وديري المنكر. واش انا؟ انا ماشي انا، انا ما كنعرفهاش طلعت، انا اللي ربيتها على المنكر، فهمتي؟ باش تعرف انا اللي ديتها للفساد، انا اللي قلت لها غوتي في اللايفات وديري المصيبة الكحله. لا، انا كنقول لهم غتزوجوا وما تخسروش الهضرة وصليو ونعاونوا الحالات اللي كاينين بالتعاون، صافي، هذا هو ال concept. ولكن كيهضروا فيك، بغاو يطيحوك حيت ما باغينش وماشي، وما خصهم بحال هذا يغوت، خص بحال هادو يغوتوا يكونوا كتار، خاصهم ما يهضروا عليهم حتى واحد. هذا يبقى يغوت في اللايفات ويطلع يغوت وجميع انواع الحروف ديال الهجائيه كيقولها، فهمتي؟ ما يهضر مع حد. ولكن انت كدير الفساد، حيت نتايا خصهم يطيحوك باي طريقه، حيت انت انسان مبدأك ولا نيتك نقية، هدفك سامي، فهمتي؟ ما يبغيوش يخليوكش. ولكن ان ينصركم الله فلا غالب لكم، ان ينصركم الله فلا غالب لكم، ان ينصركم الله. سلام. Aspetta, aspetta un attimo, aspetta, togliete che se non si sente. Togliete quella roba lì. Ah, scusami che ti seguono tutti in casa, se no. Perché fate Ehi, così? Noi quando saliamo nella diretta non dobbiamo tutti vedere la diretta tanti telefoni, un telefono, una TV, una مصيبة كحلة. ما تخافش، صافي صافي صافي، tranquillo. كي دايرة؟ الحمد لله، انت كي داير؟ اجي بلاتي، الا ما خانتنيش الذاكرة انت اللي بارك عليهم تما innamorata. دابا sbagliato، بغا نقول لك interessata وجاب لي innamorata. Ti ho detto scusa، والله لا قلت لك scusa، ما فهمتي، ما قريتيهاش. قولي والله الا هذه النية ديالك. والله النية ديالي زوينة، ماشي النية عارف ديالي. عمرك. 23، خصني ندير 24، 23، ما نعرفش بالعربية. فالزايده. اه؟ Che anno sei nata؟ 3 settembre 2001. 2001، 2001. اليوم ما كنعرفش. فورمولا اونو. تفرجي فورمولا اونو؟ C'est la Formula 1 in italiano. Sì، كنتفرج. اشنو سميتك؟ سميتي نورا. نورا، متشرفين نورا. نورا فين ساكنه؟ طاليان. طاليان اسيدي. اييه، نورا في الطاليان. شحال في عمرك؟ قلتي 22، 23؟ 23، sì. 23 عام، ساكنه في الطاليان. عندك الوراق ولا ال passeport احمر؟ No، sono italiana al 100%. عندي الوراق، عندي الوراق. ال passeport كي داير؟ طالياني، بابا طالياني وماما مغربية. اه، باباك طالياني. Sì. سميتو؟ جوفاني. باقي سميتو جوفاني؟ لا، ولا يحيى. الله اكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. تبارك الله. واش منين ولدك كان جوفاني؟ لا، من تزوج مع ماما ولا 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 يحيى؟ يا يحيى خذي الكتابة بقوه. اييه، نور طاليان، 23 عام، passeport احمر سيدي، مزيان. واخا، واش كديري نور دابا في الحياه؟ كنقرا وكنخدم. اش كتقراي واش كتخدمي؟ Allora، adesso sto studiando per un corso. كنهضر معاك بالطاليانية parce que العربية ما عنديش بزاف. قاتلي مع العربية باش نعلمك شويه، قولي. صافي، دابا كنقرا باش بحال فرمليه، però non è proprio infermeria، فهمتي؟ إيه، وكنخدم، كندير ال corso ديال داكشي اللي كنخدم فيه دابا. كتخدمي فرمليه وكديري في ال corso؟ Esatto، sì. في نفس الوقت، مزيان. و من بلياش بعدا شي بليه ولا شي حاجه ولا قولها تعيدي يديها، عيدي يدك. بنت خالتي، بنت خالتي، بنت خالتي. زيدي. ما مبلياش شي بليه تكمي ولا تشربي ولا؟ الحمد لله، لا. اللهم لك الحمد، zéro بليه، ما تتبع تكمي، ما تشرب، ما تنفع، ما دير حتى حاجه. كتصلي؟ الحمد لله، sì. شي مرات كنقطع، ولكن الحمد لله، عندي ماما، عندي ماما. ماما كتقرصك؟ اه، الله يخليها لك. امين. وشحال هذا الراجل اللي بغيتي تتزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ Sopra i 30 anni، anche شنو كتقولوا لي 30 ماما؟ 30. 30. من 30 تالين؟ 35، 35. من 30 حتى ل 35. يكون حتى 28، 29. لا، المهم هو العقل. من 28 حتى ل 35 ديرهم. Esatto. واخا، وكيفاش هذا الراجل بغيتيه؟ اول حاجه بطبيعة الحال، واش الا كان في المغرب قابله به ولا لا؟ لا، ما خاب، non lo so. دابا انا ما كنشوفش هاد الشيء، انا كنشوف ما كاينش non lo so. واش انت تقدري تزوجي بواحد من المغرب وتجيبيه عندك؟ لا. راجل و خاصني كتحس، فهمتي، خاصني نتعرف عليه ونشوف، علاش لا. دابا انا ها كنسولك واش تبغيه، ما عندكش مشكل. دابا حنا، شوفي، حنا دابا راه غادي نشوفوا التعليقات اللي بالي غنطلعوا. يقدر يكون في المغرب، يقدر يكون في ميريكان، في اوروبا، في الشينوا، في تايلاند. انا غير كنسولك، الا كان في المغرب ماشي مشكل؟ ماشي مشكل. ها واخا. هذا ربي، علاش لا. واخا، يكون غير معقول و باغي يتزوج، ياك؟ ما فهمتش. هادشي اللي باغي. باغي يتزوج. انا باغا نتزوج. يعني هذاك الراجل يكون عا معقول وصافي، ياك؟ اه. واخا، شكون اللي مهتم بهاد السيدة هذه؟ راه بانت لي معقولة صراحه. ما شاء الله عليها، مربيه، مخلقه، الله يسهل عليها في شي ولد الناس. سميتها نور، في عمرها 23 عام، ساكنة في الطاليان. باها طالياني وامها مغربيه، باها مسلم طبعا، الان سميتو يحيى. يعني ما شاء الله، هي ما عندها تا بليه وكتصلي وبغات شي راجل من 30 عام حتى ل 35 عام، يكون انسان معقول ويكون مربي ويكون مرزن وباغي يتزوج وطالع هنا باش يتزوج من اجل الزواج. الا كان شي انسان معقول نشوفوه في التعليقات هنا. نشوفوا هاد احمد طلع. فين هي ديك العصا؟ العصا اللي كتهرب ليا. خصهاش تبقى تهرب. الو. السلام عليكم. افتح الكاميرا ديالكم. مرحبا خويا. منين انت؟ مغربي عايش في ايطاليا خويا. افتح الكاميرا ديالك. ياك ما مشيتي تتقدى في السيلونكا؟ اه ياك ما ديري promozione؟ السلام عليكم. طونطو الو. كنتقي دابا. شحال في عمرك؟ عمري 28 سنه. مسح الكاميرا ديالك بعدا. ما تستعملش بصبعك، ما ديروش صبعكم ها عباد الله، ما دير صبعك، مسحها بشي توب شي زيت شي حاجه. نقول لهم يبدا يمسح اصبعكم، حيدوا صبعكم، نساو صبعكم. صبع لا ها ها هاكاك. دابا تبارك الله مبرع مع راسك. اسمك الله؟ سميتي احمد. احمد، شحال في عمرك؟ عمري 28 سنه. 28 سنه، ساكن في طاليان، عندك الوراق؟ ساكن في ايطاليا نعم. عندك الوراق؟ لا ما عنديش ورق، عندي لجوء. منين في المغرب؟ من الوزان. وزان، تحيه ناس ديال وزان. الله يحفظك. فايت مزوج؟ لا ما عمرني تزوجت. ياك ما مبليك؟ لا ما كندير حتى حاجه صدقي. خنا عليك بالله ما كدير والو. والله ما كندير شي حاجه لينا. ما تخلينيش ندخل نبدا نقلب. دخل قلب الصدقه، والله ما كندير حاجه من غير الصلاه. قول والله ما ندير حاجه، كنصلي وباغي الحلال وباغي المعقول. قول والله يا سيدي الا طلع باغي نتزوج في الحلال. اقسم بالله العلي العظيم تناول الحلال، والله ما كنتمي ما كندير حتى شي حاجه، كنخدم خدمتي من الدار الخدمه. اش كتخدم؟ شنو الخدمه ديالك؟ ال soudeur saldatore. مزيان. عندك هاد الصنعه الحرفه عندك في يدك؟ Si كان عندي الحرفه. مزيان. واش كتشد خدامي راسك ولا خدامي راس ما تشدهمش، ما عندكش الاوراق مازال مع الناس؟ ولكن مزيان انت ان شاء الله من دير الاوراق غادي تشد خدامي ديالك الراس. كاينه بزاف الله يحفظك. اش بالك اختي؟ ما più che altro ما حسيت شي حاجه زوينه من جيتو، ما غنكذبش عليك. من حقك، حتى هو من حقه. ما نكذبش عليك برك اللي من كان حقك ومن حقه. ما نكذبش عليه وما ما نلعبش عليه. برافو، من حقك. الله يحفظك. حتى هو الله يسهل عليه. امين ان شاء الله. الله يوفقك اخويا. انا درت لك abonné، نطلعك بوحدك ودير النداء. شكرا سيدي، الله يحفظك، الله يعاونك. مرحبا مرحبا مرحبا. كل واحد كيطلع كنعطيوه بزاف، نعطيوه جوج فرص ولا ثلاثه لكل واحد. كنطلعوا جوج ثلاثه على الاقل، ثلاثه فوق ثلاثه لا. دابا نطلعوا واحد جوج اخرين. الا ما كانش ماشي مشكل عادي. نطلعوا هاد السيد هذا طلع اخويا. المهم عاودوا نذكروا نور راه كاينه في الطاليان، عندها 23 عام، ما عمرها ما تزوجت، وبغات شي ولد الناس من 28 عام ل 35 عام. الا كان شي انسان معقول مرحبا. السلام عليكم. داير هاني؟ ما نسمعكش اخويا. الو السلام عليكم، كتسمعني؟ افتح الكاميرا ديالك. ألف عمرك؟ 29. اش بالك، عجبك ولا ما عجبكش؟ خصو يهضر. هيا غيهضر، ولكن مبدا عجبك بعدا قبل ما نبداو؟ ماشي كلشي زين، ماشي كلشي. هاكاك الاخر ما حسيتيش بها في الهضره؟ Non في الهضره. باش ما نبقاوش نشحف في الخدوي. يلا مسح الكاميرا ديالك. ما نضحكش معاك، باغا نسمع ما يهضر على راسو هذاك الشيء، غنقول لك شنو غنحس شنو ما غنحسش، ماشي كنكذب. كتحسي من الهضره. واخا واخا. اسمك الله ودي؟ عدنان. عدنان. كنسمعكش، حيدي صبعك من التقبل تاعك. الو. عدنان. والو، دير شي بلوتوث، دير شي حاجه، شي مصيبه على حيده. انا مخدم البلوتوث واقيلا. شوف البلوتوث حيدو طفيه، هبط الشرجم. بلاتي بلاتي، عاود افتح دابا الميكرو. الو. الو. الو الو. في الاول كنتي كتسمع مزيان، رجع فيك كنتي الاول، رجع فيك كنتي في الاول. انا بلاصتي انا ندير 4G السن. دير 4G، دير دير يا عباد الله، دير يا الو. اوالو ما كنسمعكش اخويا، الصوت عندك ميت. شوف شي حل اصاحبي. كتسمعيها اختي؟ ما تسمعوها المشاهدين؟ دير لي زياد، دير لي زياد. كيضحك تقول زيد في حبس، ما بحال ما خصو تا خير. دير كاميرا. عليكم. ها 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 المعقول. كي داير السي الفقيه؟ ça va بخير؟ كلشي مزيان؟ الله ينورك. والصراحة كان قايل نصيفط لك، ولكن عرفتي راه شهرين دازت ما طلعتي لي ما والو. ايوا انت طلعتي. الله يحفظك، شكرا.